ناسي تصداني في الدار ومصرياتي في الدار وفيش معي سولار. ان شاء الله لاقي حدا اخذ اصور. عربيد عند منطقة اسمها مرج الجامع في كفر نعمة. هذا وين؟ بصور؟ في بسكليت. يلا. هان وصلنا؟ هيك تمام. يلا انزل خلي. وين هذا؟ مفتوح. وين انت؟ بالك. يا زلمة ولا جبنا واحد معانا والله عزرائيل ما ندلينا عليه. وقف لك؟ كيف وقف لك؟ السلام عليكم. كيف وقف لك؟ السلام عليكم. مرحبا. السلام عليكم. انتبهوا لغاية ليشرد. وين بده يشرد؟ هات اشوف. ايش هذا؟ وين؟ هي في حجر. ها والله محرز. هات اشوف. بده يشرد، بده يشرد. هي مسكته مسكته، تخافش تخافش. عبر راسك. اذا مسكته تخافش. طب روح يا ولد يا حبيبي روح. تعال يا شو اسمك، خذ. مسكته مسكته، هي ايدي مسكها. لحظة شوي. حط رجع ال zoom عادي، رجع ال zoom عادي. لك وين؟ ولك سحبني هون. روح لغاد يا حبيبي، روح لغاد. روح يا ابني روح. حط رجعت ال zoom عادي. على الاخر. هاي قاعد، روح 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 صور من قاعد. هاي دخلت الشجرة. اجي علي، ابعد ولا غاد. اجي عليك. هاي طلع من غاد، طلع طلع. معك جمارتك لك. يا زلمة والله على اليوم. اسمع تعال هان، انت وين رايح؟ قرب. ايوه من عندك. ايوه هيك خفف قرب. شايفه هيو؟ شايفه؟ شايفينه؟ والله قوي اخش هنا. هذا بوقتي كتب على حالي. لا يا زلمة ولا بقتل ولا شيء. اسمع بدي افلته انا. لا يا زلمة اوعى يكتمنا. طلع طلع كيف بلف حاله، طلع طلع الاسلوب هذا تبعه. اسمع بدي اوعى تفلته. خافوش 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 خافوش. شوف كيف بلف حاله. اسلخ على راسه. لا اوعى تسلخه على راسه، مالك هذا بايديش يا زلمة. تعال عربيد، سيد عربيد ارجوك تعال. دشروا لي اياه بس. تعال قرب انت. صور راسه صور. اوعى يهجم علي يا عمي. خافش. وين والله طويل هذا. والله في 3 متر ولا لا؟ لا لا في مترين وشي، طويل والله ضخم. لا محرز. خليه خليه بدي اخليه يطلع. ابعدوا لغاية لانه متكل. ابعدوا لغاية. بس بدي اياك تدخل جوا الشجرة. خافوش يا زلمة، دشروا لي اياه بس انت. ملزق. انت خلص الجمال في المنطقة هذيك. مكرب مكرب. خافش كرب كمان. وقف وقف. مكرب ال zoom على ال zoom. لا يا زلمة ابعد ال zoom وعادي كرب. تعال لف من هنا، لف من هنا، من عندك امرق. عندك تخافش. ايوه عندك. اعطي واحد بخافش اذا هاي. رجع ال zoom عادي. نرجع ال zoom. في ايدك عن ال zoom. قلت لي وقف. دشر لي اياه هيك. رجع. شوف كيف راسه. طيب وين وقف راسه؟ انا بديش اذيه برضه، عرفت ليش؟ بديش اشده اذيه. وين كيف؟ اليوم لبست البنطلون، اوعك تعود. بعد عني بس مؤقتا يعني. طويل. شو؟ لا لا اقلب هذا، اقلبه عادي. ايوه. كيف اذا عندك كوت كلب تمسكهن؟ يلا على كم هالشغلة. كيف؟ كيف عندك كوت كلب تمسكهن؟ ليش تخاف منهم انت؟ لا البنطلون ارجوك. يا زلمة انا وقف لي هيك من هاي بتخاف منها؟ كيف وقف لك؟ يا زلمة جاي من غاد. الله يشيلك صرخت انا. اقسم بالله انه رفع بجوز فوق ال 20 30 سم. شايف شو؟ يوم وقف لي انا شردت يعني شو بدي اقول لك. بعدين حركت الجبل كله لاجل. يا عبد الماجد، هاي عمر منيف. اشباه كفر نعمة. بس برافو عليك لما قتلته ولا ما عرفتش تقتله. انا بقدر اقتله لا والله. خليت مسح البنطلون. وين عضته؟ بدك تقتله اخرى؟ طب سمم اخوك. في مي على البطل. سمعتي صور وانت جايب علي. عربيد. هلا عربيد. هلا والله. يا الله كيف ناط. هلا بالعربيد. لا هلا. جمال بيلعب مع العربيد. أرجوك يا عربيد. امسك من راسك. العربيد والله جيت انقذك، مشيت 10 كيلو. شو 10؟ اهم شيء انه السيارة فيش فيها سولر، مش راح توصلنا سولر. يلا روحوا. بدنا شيء نحطه فيه، بعدين ثقيل وافي. يا قديش وزنه؟ هات هات. والله من الله انك يعني. ولو عرف يقتله قتله، دير بالك. لا انا والله حشرت من هذا بكره بس قلت يعني صوتها. لا شو بخوف. بكيت والله بدك تقتله امان الله. والله بكيت بدك تقتله؟ والله لو قتلني ما هو يخيي، والله لو قتلني. ليش؟ طب منيح ما عرفت تقتله. ما فيش فيه ضربات؟ لا. حرام يا زلمة قتل العربيد. خلصنا من الحياة يا. لا جمال. ولا باكل كل شيء. من فلته محل بعيد. يلا خلاص. طب.